في الفيديو هذا راح نتطرق إلى هذا التقرير ونعرضه أمامكم في الشاشة، وراح نتطرق إلى أغلب ما جاء فيه ونحاول نبسط قدر الإمكان المؤشرات الاقتصادية اللي ضم هذا التقرير هذا، سواء المتعلقة بمعدلات النمو الحقيقي المستقبلية، الدين العام للجزائر، قانون الميزانية على العموم، أداء القطاع البنكي في الجزائر، ميزان المدفوعات، الكثير من المؤشرات الاقتصادية اللي تخليكم تتفهموا وتستوعبوا التقرير هذا وتخلي عندكم نظرة على الاقتصاد الجزائري. راح يكون تعليمي ايضا، يعني الناس اللي حابه تتعلم مؤشرات الاقتصاد الكلي قراءتها بالطريقه الصحيحه راح يفيدها جدا الفيديو هذا. لذلك نتمنى منكم انكم تتابعوا الفيديو هذا للنهايه، وفي نفس الوقت تتفاعلوا معه وتخلوا اعجاب على الفيديو وتشاركوه حتى توصل المعلومه بهدف اننا نرتقوا بالوعي الاقتصادي العام للناس اللي تتبع المعطيات الاقتصاديه للجزائر، ونخرجوا من اعطيني حقي من البترول الى معرفه المشاكل الحقيقيه اللي يعيشها الاقتصاد الجزائري، ومطالبة الحكومة بأنها تتخذ الإجراءات المناسبة من أجل وضع أفضل ومؤشرات اقتصادية للجزائر أفضل في المستقبل، لتنعكس في النهاية على كل الجزائريين وعلى الوضعية الاجتماعية للجزائريين بالأفضل في المستقبل. هنا لدينا بيانات الاقتصاد الكلي بالإضافة إلى المؤشرات المالية من سنة 2019 حتى التوقعات تاع سنة 2029. عندنا النمو المتوقع الحقيقي، النمو الحقيقي وليس النمو الاسمي، يعني النمو الحقيقي في الناتج المحلي الإجمالي. عندنا توقعات تاع 3.8% نمو حقيقي متوقع، مع انخفاض النمو في السنوات القادمه. على الغالب احنا ناخذ 2024 2025 على الاكثر، لانه صعب التوقع في 2026 2027 2028. عندنا هنايا الهيدرو كاربون سيكتور، يعني قطاع المحروقات والنمو فيه. عندنا نمو حق تقريبا حسب المعطيات اللي عندنا اليوم 4.5% سنه 2023. توقعات لسنه 2024 نمو تاع 2.7%. نمو الكلي 3.8%، يعني عندنا نمو كلي ب 3.8% متوقع، نمو تاع 4.2% لسنه 2023 جيد، وعندنا خارج قطاع المحروقات نمو تاع 4%، وهذا امر ايجابي. يعني النمو خارج قطاع المحروقات راح يتجاوز النمو في قطاع المحروقات، لانه الاسعار تاع الطاقه انخفضت نوعا ما في سنه 2024. قطاع المحروقات يزيد وينقص بدرجه غير متحكم فيها، يعني يخضع لتقلبات اسعار الطاقه. يعني انتقلنا من 10.5% مثلا في سنه 2021 مباشره النمو بنقص 0.6، وهذا هو الخطر على الاقتصاديات اللي تكون مربوطه باسعار الطاقه في الاسواق الدوليه. عندنا معدلات التضخم وصلت حتى ل 9.3% سنه 2022، للاسف ما انخفضتش في سنه 2023. بالمناسبه انا درت في اكتوبر 2022 مقال نتكلم فيه على توقعاتي لمعدلات التضخم في 2023، وقلت انها لن تنخفض، وتكلمت في هذاك المقال لماذا، ورايحين تعرفوا الان في التقرير هذا لماذا، وتقريبا التقرير نطابق مع الكلام اللي تطرقت ليه انايا في تلك الفتره. عندنا 2024 نتوقع انخفاض في التضخم ب 7.6%، ثم انخفاض اكثر في السنوات القادمه ما ناخذهاش بعين الاعتبار كثيرا. لدينا هنايا العجز في الميزانيه، عجز يعني موجود ومتراكم ومتزايد. توقعات بالانخفاض في العجز هذا ابتداء من سنه 2025، هذا اللي يخلي لنا الدين العام يرتفع، لانه ينخفض العجز في الميزانيه ولكن استمرار العجز اللي يخلي الدين العام تاعنا هنا يرتفع. ميزان المدفوعات ارتفع حتى ل 71.3 مليار دولار. لما نقول نسب مئويه راني نتكلم نسب مئويه بالنسبه للناتج المحلي الاجمالي. يعني هنايا مثلا لما نتكلموا على 46.4%، نسبه 46.4% من الناتج المحلي الاجمالي. اذا كان مثلا 250 مليار دولار رانا نتكلموا تقريبا على 130 مليار دولار، يعني دين تقريبا على حساب الناتج المحلي الاجمالي. رانا نشوفوا هنايا انه الدين العام يرتفع. عندنا هنايا الميزان المدفوعات او ارتفاع الانخفاض في ميزان المدفوعات بالنسبه للناتج المحلي الاجمالي دوما، يعني كل الارقام هذه نسبه مئويه من الناتج المحلي الاجمالي. بعد ما كان عندنا عجز في سنه 2021 كان عندنا فائض اللي كان هو نتيجه لارتفاع اسعار المحروقات. في الحقيقه 2023 عندنا فائض في الميزان المدفوعات اقل. بعد سنه 2024 راح يبدا ينخفض الفائض هذا، لانه توقعات بانخفاض اسعار الطاقه في الاسواق الماليه العالميه، وهذا مؤشر انه لا يزال ميزان المدفوعات في الجزائر اللي يتاثر خاصه بالصادرات والواردات لا يزال يتاثر باسعار المحروقات ومداخلنا من صادراتنا من اسعار المحروقات.
هذا اللي يأثر على ميزان المدفوعات العام، يعني على احتياطيات الصرف، عفوا على احتياطيات الصرف لدى البنك المركزي، اللي من المتوقع أنها تبدأ في الانخفاض ابتداء من سنة 2025 على حساب توقعات أسعار الطاقة وعلى حساب المعطيات الحالية، ودوما بعد سنة 2026 من الصعب أنه يكون عندنا توقعات دقيقة صح التعبير. الصندوق ولا التقرير يتكلم على المخاطر، سواء الجانب الإيجابي أو الجانب السلبي. عم يتكلموا على انه الانخفاض والارتفاع، الانخفاض في اسعار تقلبات اسعار الطاقه راح يكون عنده تاثير على حتى معدلات التضخم على المدى القريب. يتكلموا على التغير المناخي، انه ايضا يكون عنده تاثير، يعني حتى التغير المناخي سواء جفاف ولا فيضانات راح ياثر ايضا على حتى معدلات التضخم في المستقبل، وياثر على العموم على بيانات الاقتصاد الجزائري. يتكلموا ايضا هنا على صادراتنا نحو اوروبا، يعني طالب على البترول والغاز في اوروبا اللي راح ياثرنا بطبع، يعني السوق الاوروبي على العموم تقلبات الاسعار فيه راح تاثر لنا على ميزان المدفوعات تاعنا اكثر. يتكلموا ايضا هنايا على الدين العام ونسبه الدين العام وارتفاعها راح تكون عندها تاثير ايضا على الاستقرار في الاقتصاد الجزائري على المدى القريب والمدى المتوسط. يعني كل ما يرتفع الدين العام والنسبه تاعو، كل ما هذا يشكل خطر على بيانات الاقتصاد الجزائري وعلى الاستقرار المالي والاستدامه الماليه ان صح التعبير على العموم. الايجابيات ولا الجانب الايجابي انه كاين تحسن ولا كاين عمل حكومي متمثل في الانطلاق في مشاريع الرقمنه، هذا اللي يساعد الحوكمه، يساعد في اداء الحكومه والرقابه ايضا، ويخلي ايضا كاين استثمار في القطاع الخاص، يعني كاين توجه نحو الاستثمار في القطاع الخاص. عندنا ايضا صادرات خارج المحروقات بدات، يعني تكون كاين عندنا صادرات خارج المحروقات. على العموم إصلاحات حكومية اللي تخلي بيانات الاقتصاد الجزائري ولا اللي تأثر على بيانات الاقتصاد الجزائري بالإيجاب مستقبلا في حال التطبيق تاعها والاستمرار فيها. هنا يتكلموا على رأي الحكومة، يعني السلطة إن صح التعبير، يعني يتكلموا على التعليق تاعهم حول ما جاء يعني في النقاط هنايا. يتكلموا هنا انهم عندهم نظره ايجابيه على المدى المتوسط، ويتكلموا انهم عندهم معرفه وعلم بالمخاطر اللي ممكن تحدث للاقتصاد الجزائري بناء على تقلبات اسعار الطاقه، وايضا الارتفاع في نسبه الدين العام. هنا يتكلموا على قانون الميزانيه لسنه 2024، يتكلموا على حذف ضريبه على الاعمال المهنيه واللي عوضوها بالضرائب على نقل المحروقات صح التعبير. يتكلموا على ايضا على تحفيزات ضريبيه اتجاه القطاع الخاص، وهذا امر ايجابي، يعني تخفيض الضرائب في القطاع الخاص. يتكلموا في نفس الوقت على انه كاين زياده في النفقات الميزانيه، خاصه ميزانيه التسيير اللي متعلقه بالاجور بعد رفع الاجور في الجزائر. ايضا فتح مناصب جديده خاصه في قطاع الصحه وقطاع التعليم. يتكلموا ايضا على انه على العموم كاين زياده في ميزانيه التسيير، يعني كاين زياده في الانفاق الحكومي اللي اغلبه موجه للاجور او الدعم بما في ذلك منحه البطاله. يتكلموا على الميزانيه، قيمه النفقات والتنفيذ، يعني نسبه التنفيذ. نسبه التنفيذ امر جد مهم. هنا يتكلموا على نسبه التنفيذ المحققه سنه 2022 83%. ما معنى نسبه التنفيذ؟ بمعنى اخر انه الميزانيه الحكومه الجزائريه تقوم بعرض ميزانيه، بعد ما تعرض الميزانيه هذه في بدايه السنه والميزانيه التكميليه لازم تنفذها، يعني القطاعات اللي وجهوا لهم الانفاق في الميزانيه هذيك لازم ينفذوها بنسبه 100%. هذا اللي يدل على حسن التخطيط والتسيير، وانه كاين استراتيجيه حقيقيه مدروسه في عرض في تطبيق قانون الميزانيه او في اصلا وضع القانون هذا في حد ذاته. هنا حققنا نسبه تنفيذ تاع 83%. هنا توقع بتحقيق نسبه التنفيذ 73%. النقد الدولي يتوقع اننا نسبه التنفيذ نعاودوا نرجعوا ل 83%. 83% امر ايجابي لما ترتفع من 73%، لكن لما تنخفض من 83% ل 73% عندنا مشاكل في التخطيط ومشاكل في التنفيذ. هذا ثاني مؤشر مهم جدا، يعني الناس اللي يحبوا يتعمقوا فيه. تكلموا على العجز في الميزانيه العامه، يعني العجز العام في الميزانيه اللي وصل 8.5%، اضافه للعجز المسجل في سنه 2023، وهذا اللي يرفع نسبه الدين العام. يتكلموا على العجز خارج قطاع المحروقات وصل 27%، يعني العجز في الميزانيه خارج قطاع المحروقات. ماذا يعني هذا؟ يعني ايرادات الدوله الجزائريه خارج قطاع المحروقات زائد نفقات الدوله الجزائريه خارج قطاع المحروقات
العجز وصل ل 27%، وهو عجز كبير. يعني اللي خلى العجز فقط 8.5% هو انه عندنا في الحقيقه ايرادات مقبوله ولا ايرادات لم تنخفض. يعني عندنا ايرادات غطينا بها العجز في قطاع المحروقات. يتكلموا على الفاينانشال كاشن ان ذا ريفينيو ريجوليشن فاند، يعني يتكلموا على انه هذا العجز راح ياثر على الوسائد، ان صح التعبير، الوسائد الماليه لدى صندوق ضبط الايرادات، بمعنى انه تنخفض الاصول الماليه تاع الصندوق هذا. صندوق ضبط الايرادات باش الناس تفهموا هو الصندوق اللي يحدد، اللي يتم فيه وضع الفائض في مداخل الجزائر، خاصة من الجباية البترولية، على العموم الجباية البترولية. يعني يديروا سعر المرجعي لأسعار المحروقات. على الغالب بيكون السعر هذاك سعر المحروقات حقيقة المتوسط السنوي لسعر المحروقات سواء الغاز البترول في الجزائر أكبر من السعر المرجعي اللي حطوه في قانون الميزانية. الفارق هذاك يحطوه في صندوق ضبط الإيرادات اللي يستخدموه في تغطية العجز في حد ذاته العام للميزانية. يتكلموا هنايا أنه هذا راح يأثر، يعني راح يكون عنده تأثير في حد ذاته على الصندوق هذا. ويتكلموا على انه العجز هذا راح يكون عنده تاثير على الحيز المالي. ما معنى الحيز المالي؟ يكون كاين تاثير على نسبة الدين العام من الناتج المحلي الإجمالي لما ترتفع. هذا يخلي إمكانية تمويل الميزانية من العجز تقل. يعني كل ما نقربوا ل 100% من الناتج المحلي الإجمالي، كل ما الخطر أننا ما نقدروش نمولوا من العجز في السنوات القادمة يزيد، وهذا ما يسمى بتضيق أو نقص في الحيز المالي. هنا يتكلموا على الاستدامة تاع الدين. يقول لك بالرغم من وجود صندوق ضبط الإيرادات، يعني اللي يغطوا به على الغالب العجز ولا يغطوا جزء من العجز به، ايضا نقدروا نتوقعوا انخفاض العجز. بمعنى اخر انه نسبه العجز نقدروا نتوقعوا انها راح تنخفض في السنوات القادمه. بالرغم من هذا الا اننا رايحين نشاهدوا ارتفاع في العجز الكلي. هذا اللي يشكل مخاطر، خاصه مع التقلبات في اسعار الطاقه، اللي يخلي كاينه مخاطر على الاستدامه تاع الدين العام في الجزائر. الجزائر ليست لديها ديون خارجيه، الدين العام هو الديون الداخليه، يعني التمويل عن طريق البنوك المؤسسات الماليه المحليه مثلا الشركات العموميه ولا قانون الميزانيه في حد ذاته، اللي يكون دين داخلي. بالرغم من انه كاين مؤشرات ايجابيه، لكن في نفس الوقت كاين مخاطر، لانه تقلبات اسعار الطاقه راح تشكل خطر كبير على ارتفاع الدين العام على العموم. هنا كاينه توصيه مهمه اللي هي تخفيض الانفاق الحكومي ب 3% في الفتره من 2024 2026. هذه مهمه جدا. هذا يخلينا كما راكم تشوفوا هنايا الانفاق الحكومي العام تاع الجزائر، وهذا اللي ينصح به صندوق النقد الدولي. التخفيض ب 3% في الفتره من 24 26 يخليك عندك 74%، 47% فقط دين عام بالنسبه للناتج المحلي الاجمالي. كما راكم تشوفوا 47% من الناتج المحلي الاجمالي. يعني اذا عندنا ناتج محلي اجمالي 200 مليار دولار فقط مثلا، الدين تاعك راح يكون في حدود 94 مثلا مليار دولار. هنا كما راكم تشوفوا يستقر في 47%، بينما في حال تطبيق الانفاق هذا راح كما راكم تشوفوا يوصل حتى سنه 2028 حسب التوقعات يتجاوز 60% من الناتج المحلي الاجمالي. هذا اللي يخلينا نقدروا نديروا وساده او دعم لتجنب الصدمات الماليه. يعني كي تجي صدمه ماليه وتكون عندك 47% دين فقط عام بالنسبه للناتج المحلي الاجمالي، تقدر تمول من العجز في حاله انخفاض المحروقات مثلا. هنا يتحدثوا على اصلاحات قامت بها الحكومه الجزائريه، مانيش راح نطول فيها، ولكن اصلاحات مهمه اللي تتعلق بالسياسات العامه تاع الانفاق تاع الماليه مثلا. اصلاحات تتعلق باداره ودراسه المخاطر، التحكم في الدين العام على العموم وكيفاش نقدروا نتعاملوا معاه عن طريق البنوك وكيفاش نقدروا ندرسوه وما الى ذلك. يعني تقريبا كاين اصلاحات مثلا التغير المناخي، وانهم ياخذوا مخاطر التغير المناخي بمحمل الجد. اللي يحب يدخل التقرير ويتعمق ويقرا، وحتى اللي لا يجيد اللغه الانجليزيه، يعني تقريبا الان كاين ادوات الترجمه متوفره خاصه مع وجود الذكاء الاصطناعي. مجموعه من الاصلاحات والاجراءات اللي حقيقه اصلاحات لو تطبق راح تخلينا نتجاوزوا المخاطر المتوقعه على الاقتصاد الجزائري في حاله دوما تراجع مداخل الجزائر خاصه من المحروقات. وهذا هو الاشكال اللي دوما على الغالب نطيحوا فيه. يعني نجمعوا الدراهم في صندوق ضبط الايرادات هذاك، ومن بعد نبداو نصرفوا فيهم، نجمعوا احتياطيات الصرف ونزيدوا نبداو نصرفوا فيهم. وهذا اشكال كبير يا جماعه. يعني هنا وعندنا اشكال، عندنا مشكل اللي لازم نخرجوا منه. كاين امر مهم جدا اللي هو هنايا الاصلاحات على الدعم الحكومي لاسعار الطاقه. لازم يكون كاين اصلاح للدعم. بمعنى اخر في الجزائر اليوم اسعار الغاز، اسعار البنزين والغاز على العموم هي الاقل في العام كما راكم تشاهدوا هنايا.
اسعار البنزين والغاز في الجزائر هي الاقل في العالم. الجزائر اقل سعر، عندها اقل سعر للغاز والبنزين في العالم لانه مدعم وبنسبه كبيره. هنا يتحدثوا انه في حاله ما اذا طبقوا اصلاحات على الدعم حسب توصيات الصندوق النقد الدولي مستقبلا، هذا يخلينا نخرجوا 6.4% زياده في 6.4% بالنسبه للناتج المحلي الاجمالي، زياده في مداخيل الجزائر من الميزانيه، يعني مداخيل ايرادات الحكومه الجزائريه من الضرائب على العموم. يعني راح يكون عندنا مداخيل اكبر للحكومه الجزائريه من الضرائب. حتى الان تقريبا الضرائب المفروضه على الغاز والبترول جد منخفضه، وكاين ايضا دعم. تخفيض تاع الامر هذا، الدعم هذا يخلينا نخرجوا ب 6.4% ضرائب اضافيه او مداخيل، عفوا 6.4% مداخيل اضافيه للحكومه الجزائريه في الميزانيه العامه، يعني مداخيل اضافيه في الايرادات اللي نصحوا انه نقدروا نستخدموها هذه في التوجه نحو الطاقه المتجدده والمشاريع مواجهه مخاطر التغيرات المناخيه وما الى ذلك. وهذه توصيه مهمه، يعني صراحه توصيه اللي تخلينا لو تطبق، واتمنى ان تطبق، تخلي العبء على الحكومه في قانون الميزانيه يقل، بالرغم بطبيعه الحال انه هذا راح ياثر على اسعار الطاقه في الارتفاع في الجزائر، خاصه اسعار النقل. انا بالنسبه لي يحاولوا كيفاش يديروا اسعار تفضيليه للحافلات. اما هذاك اللي يستخدم السياره تاعو غير باش يشوفوه الجيران، هذاك من المفروض العكس تماما، يزيدوا يفرضوا عليه ضريبه اضافيه على البنزين، لانه هذه حاجه كماليه، خاصة الدولة عندها مشاكل ودوما عجز في الميزانية العامة تاعها سنويا، وراه يتراكم. يتكلموا على انه التضخم على العموم لا يزال مرتفع، بالرغم من انه كاين مؤشرات ان الكور انفليشن ينخفض. وش هو الكور انفليشن؟ هو التضخم خارج اسعار الطاقة والغذاء. في الجزائر اسعار الطاقة، الاكل، الفود، الفراش فود، يعني الاكل الطازج سواء الخضر الفواكه اللحوم والاسماك، عندها تاثير تقريبا تاع 50% على معدلات التضخم العامه. وبالتالي حتى معدلات التضخم العامه هنا راح من المتوقع انها تنخفض. في نفس الوقت راح يبقى معدلات التضخم في مستويات مرتفعه. هنا يتكلموا على الامبول بانك ليكويديتي، يعني توفر السيوله الماليه، ومع اسعار الفائده على المدى القصير المنخفضه، يخلينا نعرفوا أن الحكومه متجهه الى سياسه نقديه توسعيه. وهذه السياسه النقديه التوسعيه والماليه يخلي كاين ضغط على اسعار التضخم. اللي يحب يرجع للصفحه تاعي كتبت مقال ما تاثير زياده الكتله النقديه على معدلات التضخم، يعني ارتفاع الاسعار، لانه تاثر على الطالب يزيد، الدراهم يزيدوا عند الاشخاص، يزيد الطالب، يزيد ارتفاع الاسعار، خاصه لما يكون الارتفاع في الانتاج قليل، وهذا اللي يخلي الضغط على معدلات التضخم ترتفع. هنا بطبيعه الحال يتكلموا على انه لازم تكون سياسه نقديه تكمشيه، يعني سياسه نقديه متحفظه، يعني يبداو يسحبوا في الكتله النقديه من الاقتصاد باش يقدروا يتحكموا في معدلات التضخم، لانه يشوفوا انها كتله نقديه توسعيه، يعني كاينه لا تزال هناك كتله نقديه زائده في الاقتصاد اللي راهي تاثر على معدلات التضخم بالارتفاع. يعني هذا ثاني اللي يحب يتعمق فيه راح نطرق ليه باختصار، اللي هو يتكلم على تاثير الفريش فود والكور انفليشن على معدلات التضخم، تقريبا هالف يعني نفس التاثير. الكور انفليشن خارج الاكل، غالب اسعار الطاقه في الجزائر لا ترتفع لانها مدعمه ومدعمه من طرف الحكومه، ولكن اسعار الغذاء التاثير تاعها نصف تاثير ارتفاع الاسعار خاص خارج الغذاء، الفريش فود، يعني اللحم، الدجاج، الحوت، لاليمونطاسيون جينيرال كما يعيطوا لها في الجزائر. هنا رانا نشاهدوا انه التاثير هالف، يعني التاثير متساوي، تقريبا التاثير ب 50% 50%. هنا يتكلموا على يعني الصادرات، الاستيراد في الجزائر بكميات كبيره وبكميات قليله. رانا نشوفوا باللي المواد اللي نستوردوها بكميات كبيره بدا التاثير تاعها على معدلات التضخم العامه ينخفض. لماذا؟ لانه بدا يكون كاين استقرار في سعر الصرف الاسمي للجزائر، يعني خاصه بعد سنه 2023، بدايه سنه 2023 حتى اليوم اخر سنه 2023 بدا يكون كاين استقرار في اسعار الصرف، وحتى ربما ارتفاع لسعر صرف الدينار الجزائري تقريبا بحدود 4%، اللي اثر ايجابا على معدلات التضخم المستورده، اللي تجيب بارتفاع اسعار المواد المستورده اللي نستوردوها بكميات كبيره. علاش؟ لاننا نستوردوها بالعمله الصعبه. لما يكون سعر الصرف منخفض، هاد الاسعار بالعمله تاعنا المحليه
ترتفع. يعني اثرنا سعر الصرف الدينار الجزائري مقابل مثلا الاورو سلبيا على الاسعار في النهايه بالعمله المحليه اللي هي الدينار الجزائري. هنا عندنا ايضا امر مهم اللي هو الكور انفليشن والتضخم العام. اسعار الفائده اصبحت سلبيه في الجزائر منذ سنه 2020. بالمناسبه انا ديما نتكلم لكم انه سعر الفائده على الغالب في الجزائر هو سلبي، لانه معدلات التضخم، اسعار الفائده الحقيقيه بعد ما نحوا معدلات التضخم تجاوزت كما راكم تشوفوا هنايا. على كل حال الكور انفليشن دوما يعني اسعار الفائده اقل منه، ولكن التضخم العام بعد سنه 2020 وارتفاع في الاسعار المواد الغذائيه وخاصه في فتره كورونا بدا الان التضخم يستقر لكن لا يزال مرتفع. اسعار الفائده الحقيقيه اصبحت سلبيه، بمعنى انه سعر الفائده كما راكم تشوفوا هنايا اقل من معدلات التضخم، وهذه مؤشر على سياسه ماليه توسعيه. هنا يتكلموا على بدايه سحب الكتله النقديه من الاقتصاد كما راكم تشوفوا باللون الاحمر منذ سنه 2022. يعني بدا سحب كميه الزائده هذيك من الاقتصاد من سنه 2022، ولكن لا تزال مرتفعه، لانه هنا كي نشوفوا التوتال ريزيرفز مازال موجود لدى البنوك. رانا نتكلموا هنايا لدى البنوك، هنا القيمه بالمليار دينار جزائري كما راكم تشوفوا هنايا مازالت عندنا مرتفعه، وصلت ل 14 مليار دينار جزائري، الان في حدود 8 مليار دينار جزائري، يعني لا تزال مرتفعه. والاشكاليه الاكبر انه تم تخفيض كما راكم تشوفوا هنايا الاحتياطيات المفروضه لدى البنوك الى حدود 1%، ثم رفعت ل 3%. الرفع هذا ب 3% لا يزال قليل، لانه احنا كنا عندنا الاحتياطيات المفروضه لدى البنوك في حدود 10%. لذلك رفع سعر الفائده مع رفع احتياطيات البنوك المفروضه راح يبدا يتحكم في اسعار التضخم. اكيد بطبيعه الحال السياسه النقديه الجزائر على حسب النظره تاع الحكومه، هم عندهم نظره اخرى، بمعنى اخر انهم يشوفوا انه أولوية دعم القطاع الخاص، أولوية دعم الاستثمار، أولوية التحكم في القدرة الشرائية ورفع الأجور أيضا يعتبر أولوية، وأنه لا خوف على معدلات التضخم في حدود 8-9% وأنه متحكم فيها. تأثير سياسة سعر الفائدة يعني اللي تصدر من طرف البنك المركزي على الشورت تيرم انترست ريت. هنا عندنا اشكاليه كبيره اللي هو بما انه النظام النقدي تاعنا ان صح التعبير والسوق المالي تاعنا لا يزال متخلف، هذه حقيقه. تأثير رفع الفائدة وتخفيض الفائدة شبه معدوم على في النهاية على أسعار الفائدة على المدى القصير، معروفة بالتي بيل ريت 6 مانث and 3 months، يعني 6 أشهر و3 أشهر. حتى الانتر بانك ريت يعني معدل الفائده ما بين البنوك تاع 24 ساعه لما يقرضوا بعضهم والعمليات الماليه اللي مع بعضهم، البوليسي ريت ما عندوش تاثير عليهم. يعني سياسه الفائده اللي يصدرها البنك الجزائري المركزي ومعدل الفائده ما عندوش تاثير. ننصحوا هنا بتطبيق قانون النقد والقرض الجديد، يعني ضروريه حتميه، لانه راح يطور لك مثلا التمويل الاسلامي، راح يطور لك الرقمنه البنوك، الدفع الالكتروني، حتى الرقابه والتحكم في الازمات ولا تسيير الازمات، يخليك انك القانون هذا يخلي عندك تحكم اكبر ورقابه اكبر وتحكم اكبر في الازمات. يعني على العموم يشوفوا انه تطبيق ما جاء به هذا القانون امر جد ضروري. ويتكلموا هنايا انه الاعضاء ولا اللجنه هذه اللي دارت التقرير رحبوا بالقانون هذا، يعني يشوفوه انه يقدر يفيد ويحسن من اداء السوق المالي والنقدي في الجزائر. الصرف الدينار الجزائري يتكلموا اكثر على انه كما راكم تشوفوا في الصوره هذه، هذا سعر الصرف الحقيقي وسعر الصرف الاسمي. وش هو الفرق بين سعر الصرف الحقيقي والاسمي؟ بالمناسبه هذا ليس بالنسبه للدولار، بالنسبه لسله العملات اللي يعتمد عليها البنك المركزي الجزائري في تحديد سعر صرف الدينار الجزائري. سعر الصرف الدينار الجزائري هو عائم مدار، يعني محرر في حيز مدار من طرف البنك المركزي. الفرق بين الحقيقي والاسمي سعر الصرف هو انهم ياخذوا بعين الاعتبار معدلات التضخم مقارنه مع الدول اللي على الغالب يتعاملوا معهم بنسبه عاليه في التجاره الدوليه. هنا نشوفوا دوما انه سعر الصرف الحقيقي تاعنا، سعر صرف الدينار الجزائري الحقيقي اقل من الاسمي، مع انه يعني هناك بدايه لاستقرار وارتفاع في سعر صرف الدينار الجزائري الحقيقي بالنسبه لسله العمولات. هنا سله العمولات، يعني سله العمولات اللي محددها البنك المركزي اللي يحدد على اساسها سعر صرف الدينار الجزائري. يتكلموا هنا على امر مهم جدا اللي هو النطاق اللي يتحرك فيه سعر صرف الدينار الجزائري. هنا كما راكم تشوفوا يعني ضيق، هذا اللي يخلي المرونه في التعامل مع التقلبات في اسعار الطاقه ضيق، والمرونه ايضا في استخدام سعر الصرف
الدينار الجزائري، سواء من اجل التحكم في اسعار التضخم او من اجل تحفيز التصدير الجزائري او من اجل يعني تحفيز الانفاق على العموم في القطاع الخاص وزياده السيوله الماليه في حاله الانكماش والتضخم، يخليه اقل. هنا ينصحوا اننا لازم نرفعوا، ما نصحوش بتحرير سعر صرف الدينار الجزائري، ولكن ينصحوا باننا يجب ان نتجه الى رفع الحيز هذا باش تكون عندنا مرونه اكبر. بالمناسبه النقد الدولي ماهوش ضد الاسلام هنايا، لانه ينصح بتطوير الانفاق الاسلامي. انا كانت عندي نقاشات حول البنوك الاسلاميه، وانها بنوك اسلاميه تحارب من طرف الغرب مثلا، والناس مش عارفه انه البنوك الاسلاميه موجوده في امريكا وفي اكبر البنوك الامريكيه، لانه الاقتصاد لا يعترف باي شيء، يعترف بالمال والطلب وفقط وتحقيق الربح. ايضا البنك المركزي نفسه لا ينصح بتحرير الدينار الجزائري، لانه يعرف باللي هذا الامر راح يكون عنده امر جد سلبي على المدى القصير والمتوسط، لا يمكن التحكم فيه، يعني ارتفاع معدلات التضخم بصوره كبيره، والمناش جاهزين. هما ينصحوا باننا نرفعوا الحيز هذاك، وتحرك الدينار الجزائري ما يبقاش في حيز ضيق، خاصه في التبادلات والمعاملات اليوميه. نظره الحكومه ولا السلطات يشوفوا انه يعني راهم يتابعوا معدلات التضخم والتطورات الماليه على العموم، ولكن ما يشوفوش باللي كاين ضروره باش يقيدوا ولا ينقصوا من الكتله النقديه في الاقتصاد، يعني تخفيض الكتله النقديه في الاقتصاد او التشديد المالي ان صح التعبير. هما يشوفوا انه يعني ضروره انه يراقبوا معدلات التضخم، وايضا يراقبوا السيوله في الاقتصاد باش ما ترتفعش التكلفه على القروض في الجزائر، بما انه توجه الحكومه على العموم من اجل رفع اداء ومستوى القطاع الخاص خاصه في الجزائر والتشجيع على الاستثمار. وفي نفس الوقت يتفقوا انه كاين مخاطر تاع التضخم، وانه يجب اننا نحاولوا كيفاش نتعاملوا مع الامر هذا مستقبلا. وصراحه انا هذه قلتها من قبل، المشكل في الاقتصاد الجزائري ليس السياسه النقديه. انا قلتها حتى من قبل، قلت انه صراحه جد معجب بالاداء تاع الناس اللي مسؤولين على السلطه النقديه في الجزائر، خاصه في فتره كورونا، كيفاش تعاملوا مع الدينار الجزائري، كيفاش تزادوا الكتله النقديه في الاقتصاد بمرونه، ما سبنتناش معدل التضخم مفرط، وكنا في ازمه اقتصاديه تقريبا، خاصه مع انخفاض احتياطاتنا من الصرف، وايضا احتياط ولا القيمه الاصول الماليه لصندوق ضبط الايرادات. هذا اللي خلاهم يتجنبوا الذهاب نحو الاستدانه الخارجيه. وحتى التعليق هذا في حد ذاته منطقي، يعني راهم يراقبوا في معدلات التضخم بما انها 8 7% ليست مفرطه في اقتصاد جزائري كما على بالكم ماهوش بهذاك الحجم وماهوش بهذيك القوه، يعني الامر هذا لا يزال معقول. وفي نفس الوقت صندوق النقد الدولي يشوف باللي على المدى البعيد والمتوسط يقدر يكون الامر هذا يشكل لك ازمه، يعني تقدر تروح لمعدلات التضخم المفرطه. رود من البنوك للقطاع العام تشكل 54%، وارتفعت ب 32%. يعني احنا رانا رقم واحد في المنطقه الشرق الاوسط وشمال افريقيا، يعني عندنا وجهه القروض من البنوك للقطاع العام بنسبه كبيره، وهذا امر سلبي، يعني دليل انه لا يزال اقتصاد حكومي ولا يزال القطاع الخاص يشكل نسبه قليله من ولا نسبه اقل من المفروض اللي تكون موجوده في كما الدول القريبه في الجزائر. هذا اللي يخلي بالرغم من ان عندنا سيوله، عندنا الارباح، يعني كاين ارباح على الاصول الماليه لدى البنوك، وبالرغم من هذا عندنا نون بيرفورمينغ لونز، يعني عندنا القروض العاطله ولا القروض اللي ما عندهاش اداء، هي القروض اللي تم العجز على التسديد تاع عالميا معروف في مده 90 يوم. يعني بمعنى اخر تجيب قرض لمده 90 يوم، يعني 3 اشهر متتاليه ما سلكتش الاقساط، هذه تدرج مباشره البنوك تسجلها في القروض العاجزه ولا القروض اللي ما عندهاش اداء، يعني اللي ما هيش في الخدمه ان صح التعبير، ويعتبروها عجز على التسديد. هنا كما راكم تشوفوا الليكويد اسيت تاعنا مقارنه بالاجمالي الاصول كبير، يعني جيد، يعني تقريبا راهو في حدود 20%، خاصه في القطاع الخاص. يعني في القطاع الخاص كان جيد. رانا نشوفوا هنايا في القطاع العام ارتفع سنه 2020، يعني كاين تعليمات حكوميه للبنوك الوطنيه من اجل التمويل، وعلى الغالب هو ارتفع اكثر لتمويل البنوك الوطنيه، الشركات الوطنيه اللي تعاني من العجز. يعني هذا دليل على تدخل الحكومه في اداء البنوك الوطنيه عن طريق البنوك الوطنيه. عندنا هنايا الكابيتال ادكويسي ريشيو اللي هو نسبه الكفايه من راس المال، تقريبا 20% 15%، يعني امر جيد امر جيد. عندنا ريتيرن اون ايكويتي اللي هو في حدود خاصه القطاع الخاص تجاوز 20%، وهذا رقم جيد. يعني القطاع الخاص الاصول الماليه لدى البنوك من القطاع الخاص تحقق في عوائد عليها سنويه في 20%، يعني اداء البنوك مربح، خاصه الاصول الماليه اللي
تعتبر لدى القطاع الخاص، يعني ملك للقطاع الخاص لدى البنوك. القطاع العام تقريبا في حدود 10 11%، اللي يخلينا على العموم الافيراج في حدود 13 14%، ويبقى الامر هذا سنويا امر لا باس به. دوما عندنا القروض اللي تعتبر معطله واللي ما عندهاش اداء، يعني ما سددوهاش لمده 3 اشهر، تبقى مرتفعه كما راكم تشوفوا هنايا النسبه، خاصه لدى البنوك الوطنيه، البنوك العامه. فالبرايفت بانكس لا زالت في حدود يعني مدروسه. بالنسبه لي السبب اللي خلى هذا البيرفورمينغ لون نون بيرفورمينغ لون هادو، يعني القروض اللي ما عندهاش اداء يرتفع، هو تمويل الشركات الوطنيه، وايضا القروض المدعمه كي تكون كاين تعليمات من اجل تمويل مشاريع معينه، انه تسهيل وما الى ذلك، اللي يخلي البنوك مضطره انها ربما تمد في بعض الاحيان قروض هي ماهيش يعني لولا توصيات الحكومه ممكن ما تمدهاش. يعني مثلا البنوك البرايفت بانكس ما يمدوش النوع هذا من القروض، وقروض تاع السكن واللي موجهه على العموم للاستهلاك. هنا يتكلموا انه على البنك المركزي انه يستخدم كل الادوات باش يحاول كيفاش يتحكم في السيوله اللي تخرج خاصه للشركات العموميه. يتكلموا ايضا هنايا على انه لازم يكون رقابه ولا تحكم اكبر في العقود الممضات. يتكلموا على استخدام وسائل التحليل المالي اللي مقترحه ايضا من صندوق النقد الدولي، اللي يخلي كاين تقارير ماليه للشركات هذه الوطنيه معروضه على العلن وفي شفافيه، واللي يعني يخلينا نعرفوا اداء المالي الحقيقي بدون دعم للشركات الوطنيه هذه. يتكلموا على العموم ثاني على انه الاسعار لازم تكون حقيقيه للشركات هذه، يعني تعامل الشركات الوطنيه هذه يكون بقواعد السوق باش يخلينا نعرفوا الاداء الحقيقي في النهايه للشركات هذه. الحكومه في الحقيقه تشوف انه القروض هذه اللي خارج الاداء ان صح التعبير نتيجه للسياسه الصارمه في الجزائر على القطاع البنكي، اللي تدرج الكثير من القروض، ربما في دول اخرى يدرجوها باللي ما يدرجوا، لا تدرج انها قروض خرجت على الاداء تاعها. في الجزائر تدرج. وايضا يتكلموا انه القروض هذه لا خوف عليها لانه اغلبها عندها الضمانات، يعني هذه القروض بضمانات اللي يخليها تقريبا المخاطر عليها غير موجوده، بانه البنك عنده عليها ضمانات سواء الشركات في حد ذاتها، واذا كاين قروض معينه اللي توجه للاستثمار عن طريق الشركات عن طريق البنوك هذه خاصه للعموميه، على الغالب كاين عندهم ضمانات اللي يرهنها البنك في حاله عدم القدره على السداد. نحاول نطرق لهذا التقييم تاع اللجنه باختصار، لان اغلب النقاط ذكرناهم في الاعلى من قبل. اللي يحب يتعمق اكثر يقدر يروح برك فقط للموقع، راح تلقاو الموقع مباشر، راح تلقاو الرابط تاع تحميل التقرير هذا موجود في الوصف، وتنزلوه وتعمقوا اكثر. على العموم يتكلموا على معدلات نمو ايجابيه في المستقبل القريب، يعني على نظره ايجابيه للاقتصاد الجزائري على المستوى القريب. يتكلموا على انه الانفاق الحكومي ساهم في ارتفاع معدلات النمو، هذا عنده تاثير على معدلات التضخم ايضا، لانه يخلي الكتله النقديه اللي تزيد في الاقتصاد هذيك عندها تاثير ايضا على ارتفاع معدلات التضخم. يتكلموا على انه الارتفاع ولا العجز في الميزانيه الحاليه ولا السنوات القادمه راح يكون عنده تاثير، ولا راح يكون عنده تاثير على الدين العام، خاصه مع التقلبات في الاسعار مستقبلا. ملخص على كل حال اللي حب يطلع عليه، لانه طولت في الفيديو، ما كنتش نظن اني راح نطول في الفيديو للدرجه هذه. اللي حب يدخل التقرير راح يلقى هذا هو كل التقرير على العموم اللي جاب به صندوق النقد الدولي. طرقت تقريبا 80 ل 90% لما جاء فيه. بالنسبه لي انا شخصيا نشوفه تقرير معقول، ايضا حتى تعليقات الحكومه او نظره الحكومه ايضا وجهه نظر معقوله. على العموم كاين بيانات اقتصاديه ايجابيه العام القادم، ولكن لا نزال نعتمد على صادراتنا من المحروقات بنسبه كبيره، على التوازن في الميزانيه تاعنا، على احتياطاتنا من الصرف، على سعر صرف الدينار الجزائري، على معدلات التضخم. يعني مازال تاثير المحروقات واضح، ومازال ارتباطنا بالمحروقات واضح. يعني من السهل جدا اننا نوصلوا لهذا الاستنتاج، خاصه لما تشاهدوا الانخفاض في اسعار المحروقات يخلي النمو في القطاع هذا ينخفض بنسبه كبيره، بقدر حتى ب 10% في اقل من سنه. يعني كاين تقلبات كبيره اللي راح تاثر على الاقتصاد الجزائري. معدلات التضخم مرتفعه، ولا تزال التوقعات بانها راح تبقى مرتفعه، ولكن نسبه الارتفاع فيها راح تقل. يعني الارتفاع السنوي سنه مقابل سنه مثلا كان 9%، راح يهبط حتى ل 7%، ومع هذا تبقى هناك معدلات تضخم مرتفعه. اذا اخذنا بعين الاعتبار 2.5% حتى 2% هو افضل معدلات تضخم تستهدف الحكومه. كاين اصلاحات موجوده باعتراف صندوق النقد الدولي، كاين عمل خاصه في القطاع الخاص، دعم الاستثمار، قانون النقد والقرض، قانون الاستثمار الجديد، محاوله للتحكم ولا محاوله لادخال ادوات جديده في السياسه النقديه.
في نفس الوقت هناك تخلف كبير في الادوات المستخدمه حاليا في من طرف البنك المركزي كيفاش يتدخل في الاقتصاد الجزائري عن طريق السياسه النقديه. ايضا لا يزال التمويل من العجز موجود. عندنا مشاكل ايضا انه الشركات الوطنيه وطريقه التعامل مع الشركات الوطنيه عن طريق البنوك، التمويل تاعها يكون بنسبه كبيره من البنوك الحكوميه يعني تاثير من الحكومه وبقرارات على الغالب وتعليمات من الحكومه اللي خلى نسبه عاليه من القروض ولا من الاصول، اللي خلى نسبه عاليه من القروض خارج الاداء. في نفس الوقت لا تزال البنوك الجزائريه في وضع صحي يعني، وعندها سيوله وعندها ربح على الاصول الماليه جيد. تقريبا هذا كل ما جاء في التقرير. بالنسبه للاجابه تاع الجزائر اقوى اقتصاد في افريقيا، ونكملوا هذا الفيديو اللي نتمنى انكم تشاركوه وتتفاعلوا معه، وخليوا لي الاسئله تاعكم بطبيعه الحال في التعليقات. التقرير الاخير تاع الجزائر ثالث قوه اقتصاديه. القوه الاقتصاديه لا تقاس بحجم الاقتصاد، يعني اذا قسنا القوه الاقتصاديه بحجم الاقتصاد اذا الصين اقوى اقتصاديا من بريطانيا، نعم، ولكن في الحقيقه لا، لانه اهم عامل هو القوه الاقتصاديه بناء على عده مؤشرات، من بينها الجي دي بي بير كابيتا، يعني نصيب الفرد من الناتج المحلي الاجمالي، يعني نقسموا الناتج المحلي الاجمالي على عدد السكان. مثلا مصر اقتصادها ليس باقوى من الاقتصاد الجزائري في الحقيقه، ولكن حجم اقتصادها اكبر من حجم الاقتصاد الجزائري. اذا كي ندخلوا العوامل هذه يصبح الجزائر، انا بالنسبه لي الجزائر اقوى اقتصاديا من مصر، نعم، ولكن حجم اقتصاد مصر اكبر من حجم اقتصاد الجزائر. لذلك كي يتحدثوا يشوفوا جنوب افريقيا مصر ثم الجزائر، لا ابدا ابدا، ليس هكذا تقاس قوه الاقتصاد. لدينا ثالث اكبر حجم اقتصاد في افريقيا، لانه عندنا عدد سكان كبير. كثير من المؤشرات الاقتصاديه اللي تخلينا نعرف حقيقه قوه الاقتصاد الجزائري. وبالنسبه لي انا مثلا نقدر نشوف الاقتصاد الجزائري هو ثاني اقوى اقتصاد في افريقيا، وليس ثالث اقوى اقتصاد في افريقيا في الحقيقه. بالنسبه لي بالمؤشرات اللي موجوده اليوم نقدروا نعتبره انه ثاني اقوى اقتصاد في افريقيا، لانه مصر عدد سكانها اكبر من عدد سكاننا، بالرغم من انه الاقتصاد الجزائري نفسه فيه الكثير من السلبيات ويعاني من الكثير من المشاكل، لكن استفادته من مداخل اكبر من المحروقات، الاصلاحات الاخيره اللي تخلينا نقدروا نقولوا انه الاقتصاد الجزائري ثاني اقوى اقتصاد في افريقيا وليس ثالث اقوى اقتصاد في افريقيا كمؤشرات اللي عندنا، سواء حجم الاقتصاد مقارنه بعدد السكان، معدلات التضخم اللي اغلبها متحكم فيها، المؤشرات العامه، لاني طلعت على بعض التقارير الخاصه ببعض الدول، صراحه مؤشرات عامه مقبوله. وكاين عامل جسد عن طريق الحكومه واضح النتائج تاعو باعتراف صندوق النقد الدولي. للعلم انه التقرير هذا يكون عن طريق لجنه تكون مشكله من بعض موظفي صندوق النقد الدولي اللي يتنقلوا للجزائر، ووزراء في الجزائر لقطاعات معينه، قطاع التجاره، الصناعه، الماليه، مستشارين، محافظ البنك المركزي، اللي يناقشوا الارقام الاقتصاديه. والارقام الاقتصاديه خاصه الكليه، الجزائر راهي عضو في المؤسسات الماليه العالميه كلها، النقد الدولي، البنك الدولي وغيرها من المؤسسات، يعني على الغالب معطيات الاقتصاد الكلي على الغالب تتسم بنوع كبير من المصداقيه، مع انه تبقى الامور دوما نسبيه والاحصائيات دوما نسبيه، ولكن الاحصائيات تكون بمراقبه المؤسسات الماليه هذه، لانه الامر هذا جد مهم، لانه تعرض على العلن. كاين تبادلات تجاريه بين الدول، كاين اسعار الصرف بين الدول، تقريبا العالم اليوم شبكه، يعني القطاع المالي العالمي الاقتصادي في اطار العولمه هو شبكه. نتمنى اني بسطت لكم. خليوا لي الاسئله تاعكم في التعليقات، ونوعدكم اني نرجع لاهم الاسئله على شكل فيديوهات في المستقبل اذا قدرت وكان عندي الوقت. يعطيكم الصحه وشكرا على التفاعل تاعكم والمتابعه تاعكم للنهايه.